واخوك ما سال عنك؟ ما سأل علي. ابو والدك؟ ولا سألوا. واخوك اللي من امك وابوك نزار؟ ايه. جيت عنده فد يوم يومين بالبيت مال مرته، قالت له وديها بالدار. الله. اي والله. يا عيوني. حرامات التعب راح. اي والله حرامات التعب بيهم. الشباب راح كله بالشغل. ظل وحيده. ظل وحده هو. ظل وحيده تقريبا صار له يمي ب8 سنوات. فخابرت اخوه. ايه. قلت له يابا اخوك تعبان وهيك وش سالفته؟ كان يقول عوفه عوفه ما لك علاقة. الله اكبر. والله. اخر شيء هو خابر على اخوه بالبصرة. عميد مدري عقيد. اخوه الثاني. اخوه بالبصرة. قال له يابا اريد اجي يمك. قال له اي تعال. الصبح بالليل خابره قال له لا تجي ولدي ما يقبل. وصعب الإنسان من أقرب الناس لك يتخلى عنك وبعد ما يكون يمك ولا بجانبك، وأنت تبقى صارع من أجل البقاء وأي بقاء.